السلام عليكم. هذا هو الجوان كرو هو هذا كتجي فيه الطابلة ديالو 30 سنتيم ديال الحصري زائد 7 الجوان كرو. ما كتشوفوها هو يعني نازل طريقة كيفاش كنخدمو وقطعو بالانجليزي ديالو قاص الرواد خاصهم يكونو معوضين منزلين ميزان كما كتشوفو. هنا هي بياسة نازلة طريقة كيفاش كنخدمو يعني خصو يكون داكشي ميزان ماشي هاد البياسة هادي هي موطا غنجيبوها هنا. هنا كيف ما كتشوفو ملي كنعوضو الجوان كرو فوق الرواقات عندنا بينتو فحال هاد الديكور هذا كنبداو التكونية بهاد الطريقة هادي. بينتو خصو يتحك مزيان مع الحاشية شبر الجبس والحاش. شوفوا معنا نكملوا الجوان كرو الانجليزي ديالو نكملوا اش غنشاركوه مع مسكين هذا ها هو دابا ما هو هذا هو اللط يرسم هذا اللط ديكور اللط هنا هو هنا ها يلا كيف هذا الليد نسميو هذا الليد. كما كتشوفوا هذا هو الكردون ديال الليد كيفاش كيجي من داخل الانواع بلاصه كيجي الصينية في هاد الليد كاملة بحال هكا خاصها تربع. ساعة كنجيو نعملو الرقلة بحال هادي
على حساب بلاكة خاصها تكون خارجة، مثلا بلاكة فيها 60 خاصها تكون خارجة 60 من هنا ومن هنا. من بعد كنجيبو هاد الطروف هادو، هايدا باش ملي كتنزل البلاكة كتجي نازلة عليهم هايدا بهاد الطريقة هادي. كما كتشوفو بحال هيدا، باش البلاكة كتجي في النيفو فوقاني، كتجي نازلة كما كتشوفو بحال هاد الطريقة. خاصها الركدة كاملة يجي نازلة عليها الليد، باش من بعد كنزلو البلاكة من فوق كتجي ميزان. كما كتشوفو دابا كنجيبو البلاكة، هاهي البلاكة رجلة عندنا مع عندنا نوزعوها بطريقة. كما كتشوفوا معنا الطريقة كيفاش عملنا الصف بلايك، يعني فوق الليد باش كيجي بلافو فوقاني. الطريقة سهلة، هذه احسن طريقة باش كتجي يعني كتخف كتجي مطلوقة، كتجي الحاجة معوطة في بلاصتها، يعني الانسان يقدر يخدمها بوحدو يعني بهاد الطريقة. يعني كتشوفوا معنا احنا دورنا بلاكة من هنا وبلاكة من هنا كاملة كندوروها بلاكة. كما كتشوفوا احنا دابا وصلنا للمربع، يعني وصلنا البلاصة اللي خصنا نوقفوا فيها المربع هذا. كما كتشوفوا احنا ضربنا دابا اللد بالمربع فوقاني. تشوفوا معنا احنا سالينا مربع وسطاني من هاد البلاكة ديالو فوقانية، كونيارناه نقصو فينيسيون. احنا ترصابنا دابا هاد الليد اخر عاوز هذا يجي هو عاوز يعطيو واحد المنظر مزيون. تبعو معنا حتى الاخر تشوفوا كيفاش غنخرجوا هاد الديكور هذا. تشوفوا معنا هو هذا الصالون، هذا هو اللي خدمنا الاولاني، ها هو كيف ما كتشوفوا. هذا الصالون الثاني عاوز شوفوا، يعني هذا هو الليد اللي كنخدمو به. كتشوفوا هنا غنعملو هاد الليد، هي ديك البلاصة فيها فكرنا لا هي البلاصة فيها. كتشوفوا دابا معنا احنا كنكونيارو هادي، حنا ماشيين غنسدو هادي البلاكة الليد. كما كتشوف اخوتي احنا سالينا دابا التكونيار، احنا كلشي عندنا دابا ملصق مركب، ودابا غندوزو فينيسيون. شوفوا معنا الفينيسيون وكيفاش غترجع في الاخر واش غادي تفينا. مرحبا وبقاو معنا.
كما كتشوفوا معنا هذه هي طريقة فينيسيون. كتشوفوا معنا وهذا هو الديكور. هاد البلايص بحال هادو هنا كيجي الليد، هذا هو الليد يسمى بالليد. هنا كيجي واحد الكابلي وكيدخل معنا وكيدور على هاد البلاصه كامله وكيمشي فيما تشوفوا هاد الخوانا عرفوا الليد يعني هنايا وهنا. هاد البلايص كامل الاخوه كيجي فيهم الليد، يعني الضوء بالالوان كيجي مخبع، يعني الضوء كيجي مخبع من داخل ما كيظهرش. كيف ما كتشوفوا معنا هذا هو الديكور اللي وصلنا ليه، النتيجه الاخرانيه.